السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، نتمنى إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. بالنسبة للإخوان، هاد الحميمات هما اللي قلبوا العنق ديالهم، والحميمات اللي قلبوا العنق ديالهم الإخوان، هما الحميمات اللي قلبوا الإخوان العنق ديالهم كيف ما كتشوفوا. بالنسبة للإخوان، ما عندناش المشكلة بأن الحمام قلب العنق، المشكلة هي كانت ديال الموت، المشكلة هي كانت ديال الموت، وما قلبت العنق وما الحمامة ما غتقدش تاكل، ماشي مشكل الإخوان. كنشدو الحمامة الإخوان، أول حاجة كنشدو الحمامة وكنقلبوا لها ال partie الأخرى وكنطرطقوا لها هاد les muscles هذا راه مطرطقة، وكنجيبوا الإخوان ماكلة ولا شي حاجة كنحطوها فشي بوصية بحال هكايا، وكنوكلوا الإخوان الحمامة، فهمتي؟ كنوكلوا الحمامة بحال هكايا، فهمتي؟ كنوكلوا الحمامة بحال هكا حيت ما كتكونش كتاكل الإخوان الحمامة، تنوكلوها بحال هكايا حتى تتشبع الإخوان الحمامة كيف ما كتشوفوا معنا. كنوكلوا الحميمة ديالنا بحال هكايا. إلا كانت حمامة عزيزة عليك وباغي هذيك الحمامة ما تضيعش وباغيها تبقى عندك السلالة ديالها ما تفقدش. بحال دابا الاخوان، هاد الحمامة هادي عندي نتوه في وسط 4 ديال الذكوره، وهاد النتوه هادي كنت باغي نلعبها توصل 400 ولا 500 وغنخليها للانتاج، حيت الام ديالها كبيرة، الام ديالها كبيرة وحميمات ديال الدوميفو بامتياز الاخوان حتى 700. ما بغيتهاش تضيع عليا الاخوان. هاد الحميمة الاخوان هي اول حمامه تقاصت، وماتوا ما يزيد عن 30 حمامه واقيلا ولا كذا، و30 حمامه وما ماتتش هي، راه مده وهي ما كتاكل ما والو صافي، حيت كانت قلقاتني. ودابا راه وليت كنوكلها الاخوان، وراه غادي ان شاء الله واخا تشوفها هكايا. شحال من واحد تيشوفها هكايا غيقول لك لا حقا راه ما غتريقل ما والو، غتريقال وغطير وغتلعب وغتبدا تفيض تفراخ، فهمتي؟ الحمامات كانوا كثار من هكا في 2016 ولعبنا بهم في 2017. بالنسبة للاخوان ما كاينش غير هاد الحمامة هادي، كاين حمامات كثار اللي عندنا بهم الغرض. بحال دابا هاد الشنبوره، هذا بلاتي نشوف نوريكم الاخوان. ماشي ماشي اجي ماشي. بحال هاد الشنبوره الاخوان هذا ماتوا حمامات كبار، ماتوا حمامات كبار ومنع هو الشنبور هذا الاخوان. واحد الملاقيه اللهم بارك الاخوان دايرينها، ما بغيناهاش تضيع لنا حتى هذا باهم شرف راه يلا لاقيناه في البانيه باش عرفنا بان البيض ديالو هذا الاخوان. باش تعرفوا الاخوان حتى هذا راه كان داير هكايا، كان مقلوب والحالة ديالو راه بدات كتحسن، باش تعرفوا الاخوان. سمعتوه طرطق. المهم الاخوان هذا راه وكلته قالوا غير يشرب راسو، اللهم بارك الاخوان. كاين بزاف ديال الحالات الاخوان بحال هكايا، ولكن المهم عندك هذا الفرق وديك النتوه هما اللي عندنا بهم الغرض. حتى باقي الاخرين ماشي مشكل، عاشوا مرحبا، ماتوا ماشي مشكل، لكن هادو ضروري ما نعطيهم الاهتمام والرعاية. وهما خلاص مع الحميمات الاخرين كلشي كيداوى، كلشي كيداوى، كلشي كتطريطه، وكلشي ان شاء الله غادي يرجع بصحة وسلام كيف ما كتشوفوا الاخوان. هذا بقى له واحد الاسبوع ولا ما كاملش على حساب، لحقاش البارح حبسنا عليهم الدواء، ودابا عاوتاني غنعاودو نرتحوهم واحد المدة على حساب بان شوية يخوى داك الدواء من الذات. المهم المصيرنات ولاو عندهم مزيانين، ما بقاش الحمام كيطوش ما والو، هذيك هي اهم حاجة. ما المصيرنات ما بقاو كيطوشوا ما والو، والحميمات راه غادي يوليو كيف ما كانوا الاخوان، ويقدروا يوليو احسن من اللي كانوا. فاش كيتريقلوا ما عمر شي مرض غادي يعاود يدي منهم، حيت اكفس مرض هو هذا اللي ضربهم. وبالتسخير الاخوان وبالتوفيق ان شاء الله للجميع، نتمنى لكم التسخير والتوفيق الاخوان. الحمد لله على كل حال. واخا هكذاك راه غادي ان شاء الله. بقى لنا شي حمامات، بقاو لنا شي 6 الحمامات ولا 7 الحمامات باش نلعبوا، باقي لنا الحمد لله. اللهم بارك الاخوان، وتحياتي لكم الاخوان. كيف ما كنوريكم الحاجة مزيانه كنوريكم الحاجة الخايبة. وهادو حميمات كنديرهم الاخوان للتجارب الاخوان، باش مرة اخرى لو وقعت لنا نفس الحالة نقدروا نحبسوها قبل ما يوقع بحال هكايا، ويكون الضياع بحال اللي كان هذا العام هذا. ما يكونش الضياع، تقدر تكون الضياع ديال جوج حمامات، 3، 5، ما يكونش الضياع ديال الحمام كامل. المهم الحمد لله على كل حال، القضية الحمد لله مزيانه، مهما حبست 16 القضية مزيانه. تحياتي لكم الاخوان، الله يوفق الجميع.